طبقنا اليوم يا صبايا همبرجر جحاشية. طريقة تحضيرها: منجيب عجينة معجنة، لحمة تيس، خس، خبز ناعم، خضار. منجيب خبز ناعم، رشة فاصوليا، بك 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 بك، عجينة معجنة، صراصير، خبزة ناعمة، خيطان حمر وفليفلة حسكورية، لحمة تيس، حشيش أخضر، خبز مدور، نجوم، دجاج، خس، خبزة جديدة، تلج، بق بق بق، دود الأز، خبز معجن، كيلو كرز، بطاطا، ونبلش نكبسها. يا سلام، اشتقيتك يا أبو علي.